كلنا عارفين الحقائق الأساسية. سكار قتل مفاسا، حاول القضاء على سيمبا، فشل في المرة الأولى بسبب الضباع، لكن في النهاية نجح في نفي سيمبا وتولى الحكم. لكن في تفصيلة خطيرة جداً أغلب المشاهدين ما بيقفوش عندها: دور زازو. خلينا نمشي بالأحداث بهدوء. سيمبا ونالا نفذوا خطة ذكية للتخلص من زازو، ونجحوا فعلاً في إبعادهم عنهم. يعني رسمياً زازو ما كانش عارف مكانهم. وهنا يطلع السؤال المنطقي: إزاي زازو عرف موقعهم بعد كده؟ وإزاي قدر يوصل لمفاسة ويحدد له المكان بدقة؟ الأمر ما يقفش هنا. في مشهد الأغنية، سيمبا يوجه تهديداً صريحاً لزازو ويقولها بوضوح: I'm gonna kick you out when I'm king. أنا هطردك لما أبقى ملك. دي مش هزار طفل، دي رسالة مباشرة. مستقبل زازو الوظيفي في خطر. نروح بقى لمشهد هجوم القطيع. سيمبا في خطر حقيقي، مفاسا مش موجود، وزازم يتصرف بشكل منطقي جدا ويقول لسكار: لازم نطلب النجدة والنادي باقي الأسود فوراً. رد فعل سكار: ضربة واحدة تسكت زازو وتفقده الوعي. زازو قبل ما يقع بيصرخ: What are we gonna do? I'll go get help. That's what I'll do. لكن بعد ما الخطة تنجح، مفاسا يموت، سيمبا يختفي، سكار يتوج ملك. زازو لا يتكلم، لا يبلغ الأسود، لا يطالب بتحقيق، لا يشكك في الرواية الرسمية. وهنا نوصل للاستنتاج الوحيد المنطقي: زازو كان متواطئاً بالصمت، مش لأنه شرير تقليدي، لكن لأنه بيروقراطي ذكي فهم المعادلة بسرعة. زازو أدرك إن الملك اللي بيحميه مات، الوريث اللي هدده بالطرد اختفى، والملك الجديد هو سكار. في اللحظة دي الصمت ما بقاش جبن، بقى قرار سياسي محسوب. زازو اختار الأمان بدل الحقيقة، الوظيفة بدل العدالة، واستقرار الحكم بدل إنقاذ وريث العرش. سكار خطط ونفذ، لكن الحقيقة المزعجة هي إن من غير صمت زازو الخطة ما كانتش هتكتمل.